Hello everyone. اليوم راح نتكلم عن نعومي شهاب ناي وقصيدتها اللي هي بعنوان Supple Cord. طبعا احنا نلاحظ بالملزمة اللي عندنا مع Supple Cord انه نعومي شهاب ناي منطينا السيرة الذاتية مالتها يعني بالبداية، فأنا ما تهمني السيرة الذاتية. راح أنطي فد مختصر، ما راح أتكلم عنها بإيجاز، مجرد مختصر، ومن ثم أنا اللي يهمني هو الجنرال مينينج مال القصيدة، وأيضا القصة اللي خلف هاي القصيدة، لأن بالأدب إذا تفهمون قصة القصيدة أو المعنى العام مال القصيدة، أنتم راح تقدرون إنه تجاوبون بأي امتحان أو أي سؤال يجيكم صراحة، لأن هو هذا أهم شيء. فلذلك راح أنطي مختصر إنه نعومي شهاب ناي هي انولدت عام 1952 and she was born to a Palestine father and an American mother. هي من أب فلسطيني من أب فلسطيني وأم أمريكية. فهنا نعومي شهاب ناي بقصيدتها اللي هي Supple Cord تتكلم يعني راح نضيف لمحة بسيطة عن القصيدة، القصة مال القصيدة، إنه هي تتكلم بهاي القصيدة عن فد حقبة من حياتها صارت بطفولتها، فهي ما قدرت إنه تتجاوز هاي الحقبة اللي صارت بحياتها، أو هاي الحقبة من حياتها اللي هي بطفولتها صارت ما قدرت إنه تتجاوزها، فلذلك خلدت هاي الذكريات في قصيدة اللي هي قصيدة السابل كورد. خلينا نبتدي أقرأ القصيدة مع السابل كورد ومن ثم أشرح اللاينات مالتها one by one. نجي على العنوان، خليني أفسر العنوان اللي هو السابل كورد. ما معنى سابل كورد؟ سابل كورد اللي هو يجي بمعنى الخيط المرن، أو يجي بمعنى الخيط الحريري أو الخيط الناعم، وأيضا يجي بمعنى حبل ناعم أو حبل حريري أو حبل مرن. كل هاي المعاني هي للسابل كورد. My brother in his small white bed held one end, I took the other. To signal I was still awake. We could have spoken, could have sung to one another. We were in the same room for 5 years, but the soft cord with its little frayed ends connected us in the dark, gave comfort even if we had been bickering all day. When he fell asleep first and his end of the cord dropped to the floor, I missed him terribly, though I could hear his even breath, and we had such a long and spirited lives ahead. هاي هي القصيدة مال السابل كورد. خلينا نجي على الثيم مالتها، أما الشرح بعدين أشرح إنه إيش تقصد باللاينات. Nye captures a lovely moment in her childhood. She emphasized the importance of family relationship, the relation between sister and brother. هنا بالثيم طبعا قلت لكم أني الثيم هو جدا مهم، بكل موضوع بالأدب الثيم مهم. فهنا يقول إنه ناي حبت إنه توثق لحظات محببة بالنسبة إلها بطفولتها، يعني عندها فد لحظات بطفولتها حبت إنه تخلد هذه اللحظات بالقصيدة مالتها. She emphasized the importance of family relationships. هي أكدت على أهمية العلاقات الأسرية، يعني هي بالقصيدة مالتها كانت تأكد على أهمية الأسرة، أهمية العلاقات اللي تكون داخل الأسرة. The relation between sister and brother، وأيضا أكدت على العلاقة اللي تكون بين الأخ وأخته وأهمية الأخ بحياتها. فهذا هو الميجر ثيم أو الثيم الرئيسي للقصيدة. نجي هنا على السيمبل. السيمبل اللي هو أنا شرحت سابقا شنو معنى السيمبل اللي هي الرمزية. She makes use of the supple cord, flexible and thin thread or rope, as a symbol to suggest moral and spiritual or emotional bond. هنا شو تقول؟ تقول إنه عندنا أهم رمز موجود بالقصيدة هو السابل كورد. السابل كورد الرمز مال السابل كورد أو الخيط هذا المرن هو يرمز إلى يرمز يعني ينطي فد معنى أخلاقي، معنى روحي وعاطفي. هذا المعنى مال الخيط المرن اللي موجود بالقصيدة. هسه بعدين نعرف الخيط المرن هذا شنو هو، لكن هو الرمز مالته بالقصيدة هو يرمز إلى فد رمز أخلاقي، رمز روحي، وأيضا رمز عاطفي. The poem is a lyric
طبعا هنا عندنا النوع هاي القصيدة هو lyric. أنا شرحت سابقا شنو يعني lyric، شنو يعني ballad. فنوع هاي القصيدة هي lyric، مثل القصيدة مال Langston Hughes أيضا lyric. هسه نجي احنا راح اشرح لكم القصيدة line by line. نجي على اللاينات الأولى اللي هو من يقول: My brother in his small white bed held one end. I chucked the other to single I was still awake. خلينا نشرح هاي اللاينات مال القصيدة. The poem describes a situation taken from her childhood. She remembered a mutual experience between two siblings, a sister and a brother. They used to sleep together as children for 5 years to get rid of their fears of darkness. They used a supple cord, a flexible thin rope, to connect them. Each will handle one end of the thin rope. She tugs her ends, pulls strongly in her direction to ensure her brother that she's awake, that she is always there, standing for him. The brother's bed is described as a white and visual image to suggest innocence and purity of the child. هنا شو يقول؟ يقول إنه الشاعرة هنا قاعد توصف الحالة، فد حالة معينة صارت بطفولتها، أو فد شغلة كانت هي تسويها بطفولتها هي وأخوها. She remembered a mutual experience between two siblings. هي كانت تتذكر عن كانت يعني بالقصيدة قاعد تتذكر أو تتكلم عن فتجربة كانت تسويها هي وأخوها، تجربة مشتركة. هاي التجربة هي بينها وبين أخوها. طبعا هنا عندنا مصطلح اللي هو السيبلينجز، هذا المصطلح مهم. السيبلينجز هي العلاقة اللي تكون بين الأخ وأخته. العلاقة اللي تكون بين الأخ وأخته هي the relationship between sister and brother. هذا هو معنى كلمة sibling. They used to sleep together as children for 5 years. شنو هي التجربة اللي كانت تسويها ويا أخوها؟ إنه هي اعتادت تنام يم أخوها الصغير، يعني ينامون كأطفال. طبعا هي كانت صغيرة وأخوها صغير، فكانوا ينامون كأطفال بغرفة واحدة لمدة 5 سنوات. يعني استمروا على هاي الحالة لمدة 5 سنوات ينامون بنفس الغرفة. To get rid of their fears of darkness. على مود شنو؟ ليش كانوا ينامون بنفس الغرفة هي وأخوها؟ لأن كانوا يردون يتخلصون من خوفهم من الظلام، كانوا يخافون من الظلام، فلذلك كانوا ينامون at the same room في نفس الغرفة. They use a supple cord, a flexible thin rope to connect them. فهم كانوا يستخدمون هذا الحبل المرن اللي هو supple cord، اللي هو المعنى مال العنوان مال القصيدة مالتنا. فهم كانوا يستخدمون هذا السابل كورد أو الخيط المرن على مود شنو؟ على مود كأداة تواصل بيناتهم. يعني شنو كان شي يسوون؟ الأخ يلزم الطرف مال الحبل وهي كانت تلزم الطرف الثاني من الحبل، فتصير مثل كأداة تواصل بيناتهم تربطهم سوا. فهيك هم يقدرون إنه يتخلصون من خوفهم من الظلام. زين. Each will handle one end of the thin rope. She tugs her ends, pulls strongly in her direction to ensure her brother that she is awake. فهم مثل ما قلت إنه كانوا يلزمون الطرف مال الحبل. هو كان يلزم الطرف مال الحبل وهي كانت تلزم الطرف الثاني مال الحبل. فهي حتى تتأكد إنه أخوها لا يزال مستيقظا كانت تجر الحبل باتجاهه على مود تتأكد إنه أخوها هل لا يزال مستيقظ أو لا. That she is always there standing for him. The brother's bed is described as a white visual image to suggest innocence and the purity of the child. هنا طبعا بالقصيدة نلاحظ إنه هو بداية القصيدة يوصف السرير مال الأخ أو السرير اللي كان ينام به الأخ أخوها، إنه هو السرير صغير وأبيض. فهو لما قاعد يوصف السرير ويذكر لونه وشون إنه هو حجمه ولونه، فهذا المقطع يسموه visual image، وأنا قلت لكم ليش إنه هو visual image. وأيضا عندنا السرير أو اللون الأبيض يرمز لنا إلى النقاء والبراءة. هو أيضا عندنا هنا اللون الأبيض أيضا هو السيمبل بالقصيدة. فإذا السيمبل مال الوايت اللون الأبيض هو purity and innocence اللي هي النقاء والبراءة.
يرمز إلى النقاء والبراءة. نجي على هذني اللاينات من يقول we could have spoken, could have sung to one another. We were in the same room for 5 years. يقول هنا in this part Nye gives other options replacing the use of the chord. They could speak with each other or could have sung to each other. Singing is a jittery image. They slept together in the same room for 5 years. طبعا هنا الكلام اللي نفس اللي أنا قلته سابقا إنه هم كانوا يتشاركون نفس الغرفة وكان السابل كورد هو الحبل اللي بيناتهم، فهو كان ينام بسريرها وأيضا هي بسريرها، وكان الحبل يعني كأداة تواصل بيناتهم، وأيضا كانوا يغنون لبعضهم البعض، يتكلمون مع بعضهم البعض، يعني الأشياء اللي تصير بين أي أخوة. هنا يقول إنه هنا هذا المقطع من يقول we could have spoken, could have sung to one another. هنا من تقول إنه إحنا كنا نتحدث ونغني لبعضنا البعض، هذا المقطع يعتبر editory image، وأنا قلت سابقا ليش هو editory image، لأن يعتبر editory image ليش؟ لأن هو هنا دا يقول إنه هم كانوا يغنون، كانوا يتحدثون، فهذا الغناء والتحدث تعتبر editory image. أنا هذا شرحته سابقا بالحلقة مال figures of speech. The chord is described as soft image of touch. The poet emphasized the importance of the chord itself by using the phrase connected us to suggest the strong bond between them. Although the ends of the rope becomes loose or broken, another editory image, suggesting the passing of time and a lot of usage. It makes them feel comfortable and safe through thought they were arguing about unimportant things all day. هنا شو يقول إنه the chord is described as soft. هنا يقول إنه هو يعني بالقصيدة هي قاعد توصف الحبل إنه هو حبل ناعم أو حبل رقيق، توصفه بكلمة soft، تقول soft chord، فتقول عن الحبل إنه هو ناعم أو رقيق. فلذلك هذا يعتبر image of touch. ليش؟ لأن إحنا قلنا إحنا لما نريد نوصف فد ملمس معين فيكون نوعه هو image of touch. image of touch. The poet emphasized the importance of the chord itself by using the phrase connected us. هنا إيش تقول؟ يقول إنه الشاعرة أكدت على أهمية الحبل هذا، يعني هي بالقصيدة أكدت على أهمية الحبل هذا وعلى أهمية السابل كورد. شلون؟ إنه هي استخدمت المصطلح connected us، استخدمت هذا المصطلح. فلما قالت إنه الحبل هو كان connected us، كان يعني وصل بيناتنا أو كطريقة إيصال بيناتنا، فهنا هي أكدت على أهمية الحبل بطفولتها أو بعلاقتها مع أخوها. To suggest the strong bond between them, although the ends of the rope becomes loose or broken, another editory image. وأيضا هي لما استخدمت هذا المصطلح اللي هو connected us، لما استخدمته هي أكدت هنا على علاقتها القوية ويا أخوها. فلذلك هذا المصطلح أكد لنا على هواي أشياء، منها أهمية الحبل بطفولتها، وأيضا على علاقتها بأخوها، إنه هي قد كانت علاقتها قوية به. هنا يقول إنه الحبل طبعًا اللي كانوا يستخدموه أكيد يعني بمرور الوقت الحبل يتفتت. إحنا نعرف يعني الحبل يكون لما يتفتت بالبداية يتفتت بعدين إنه هو ينقطع، تمام؟ فالحبل هذا اللي كانوا يستخدموه كان يتفتت بمرور الزمن، قام يتفتت وبالأخير يعني صار الحبل كبير أو صار متفتت، يعني من كثرة الاستعمال. فهنا هو قاعد يتكلم عن هذا الشيء، يقول إنه هو become loose or broken، يعني الحبل صار ما أعرف شلون أوصف لكم إياه، لكن أكيد أنتم شايفين الحبل لما يتفتت ومن كثرة الاستعمال شلون يكون شكله. Suggesting the wasting of the time and a lot of usage. هنا هي لما يعني تكلمت إنه قالت الحبل صار يعني تفتت الحبل من كثرة الاستخدام، فهنا هي كانت تريد تأكد لنا عن كثرة الاستخدام، قاعدة تتكلم إنه تثبت للقارئ إنه هم كانوا يستخدمون الحبل هواية، فلذلك هي استخدمت lose، يعني loose or broken هذا المصطلح. It makes them feel comfortable and safe.
though they were arguing about unimportant things all day. هنا يقول إنه الحبل أو السابل كورد كان يحسسهم بالأمان، يحسسهم بالراحة، على الرغم من إنه هم كانوا طول اليوم يتجادلون على أمور ما إلها معنى. يعني إحنا شايفين الأخ وأخته وبين الأخوة تصير مجادلات على أمور تافهة، تصير خلافات على أمور تافهة كلش، لكن هم بالأخير يحبون بعض، يهتمون ببعض، وأيضا هاي الخلافات متأثر بيهم. فهنا هنا تريد توضح، يعني هي الشاعرة تريد توضح لنا هذا الشيء بهذا المقطع، من قالت لنا it makes them feel comfortable and safe though they were arguing about unimportant things all day. يعني إنه هذا الحبل كان يحسسهم بالأمان، يحسسهم بالراحة والطمأنينة، على الرغم من إنه هم طول النهار يتعاركون أو يتجادلون على أمور ما إلها معنى وأمور تافهة ثانوية. نجي هسه على هذا البارت اللي هو من تقول but the soft cord with its little frayed ends connected us in the dark, gave comfortable even if we had been bickering all day. فهنا هذا البارتات أنا شرحت لكم إياها قبل، إنه قلت لكم ليش. نجي على هذا البارت من يقول when he fell asleep first and his end of the cord dropped to the floor, I missed him terribly. Thought I could hear his even breath, and we had such a long and spirited lives ahead. هنا شو تقول؟ تقول this part portrays the brother sleeping as his end becomes loose, dropping to the floor, but the sister is awake watching him sleep. Once he sleeps, she says that she missed him a lot. She hears his regular breath, suggesting deep sleep results from a feeling of safety, an auditory image. At this moment, she begins to imagine their future spirit life. فهنا بهذا المقطع اللي أنا قرأته بهذا البارت، هي كانت تتحدث عن إنه أخوها من كان ينام، فكان الحبل يسقط من إيده، لأن هو ينام فيغفى الحبل يسقط من إيده. فهو لما الحبل يسقط من إيده كانت أخته شلون تطمن عليه، إنه هي كانت تستمع إلى أنفاسه وهو نايم. فمرة من المرات هي اشتاقت له كلش. ليش؟ لأن هو نام وتركها، فعرفت بأنه هو نايم لأن كانت تسمع صوت أنفاسه، فلذلك هي اشتاقت له بهاي اللحظة كلش، وتمنت يعني إنه هو لو كان قاعد تغني وياه تسولف وياه، ومن هاي الأمور اللي تصير بين الأخوة. وهي أيضا بهاي اللحظة إجتها فكرة إنه حياتهم المستقبلية شلون راح تكون لما كل واحد يشوف حياته وينفصلون عن بعضهم البعض. فهي بهاي اللحظة اعترتها هاي الفكرة، إنه شلون لو أنا بالمستقبل راح نتفارق، شلون إنه راح يعرفون بعضهم البعض وكل واحد يحصل على حياته الخاصة. The poem ends with a sad note that the siblings might be separated from each other. This is the way of life. But despite this fact, they will be connected by a strong familial bond. The last line suggesting that the poem is not written by a child but by an adult, because she reflects on the supple cord as a symbol of their connection, while in the present they have their own separate lives. هنا يقول إنه القصيدة تنتهي بفد ملاحظة حزينة، وهي إنه بالمستقبل كل واحد من الأخوة مهما كانت العلاقات قوية بين الأخوة، لكن بالمستقبل كل واحد راح يروح ويشوف حياته ويبني حياته الخاصة ويفترقون بالنهاية. فليش؟ لأن هي هاي يعني طريقة الحياة، أو هي هاي الحياة تمشي بهذه الطريقة. فهاي الملاحظة كانت حزينة، لأن على الرغم من إنه هم كانوا كعائلة واحدة، أو إنه هم صح إنه هم يبدون من الطفولة كعائلة واحدة، لكن مردودهم إنه هم sooner or later هم يعني يفترقون وكل واحد يشوف حياته الخاصة. فهي هاي الملاحظة اللي نهت بيها نعومي شهاب ناي قصيدتها، أو الجزء اللي نهت به قصيدتها. هنا يقول إنه هذه القصيدة كتبت على يد شخص بالغ وليس طفل، إنه القصيدة هاي كتبها شخص بالغ وليس طفل. ليش؟ Because she reflects
want the supple cord as a symbol of their connection, while in the present they have their own separate life. ليش؟ لأن أساسا هي بالقصيدة تتكلم عن طفولتها، تتكلم إنه هم قبل كانوا يستخدمون الحبل على مود كأداة إيصال بينها وبين أخوها، لكن بالحياة الحاضرة هم عايشين وكل واحد عنده حياته الخاصة. يعني أخوها لا يزال موجود وعنده حياته الخاصة ومتزوج وعنده أطفاله، لكن في غير بلد بعيد عنها. فهاي هي الملاحظة أو النوت اللي نهت به نعومي شهاب ناي قصيدتها. اللي هنا تخلص المحاضرة. Thank you so much guys. وأني راح أنشر فيديو إن شاء الله على نموذج الأسئلة يعني بالأدب، شلون تكون أتكلم وياكم عن الأدب، لأن أكثر الطلاب ما يعرفون شلون يحلون الأدب، شلون يجاوبون بالأدب. فإتس أوكي، أنا راح أسوي حلقة خاصة عن هذا الموضوع. And thank you so much. Thanks for watching and goodbye.